بنضعف live مو live يا جماعة الخير، صرنا زمان ما طلعنا live هون. صباح الخير، كيفكم؟ شو الأخبار؟ الله يعطيكم ألف عافية يا رب. صباح الخير جميعا، كيفكم يا فيسبوك؟ صرنا زمان ما فتحنا بس وحكينا معكم. كيفكم؟ شو الأخبار؟ الله يعطيكم ألف عافية، يا ميت أهلا وسهلا جميعا. إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وينعاد علينا وعليكم بألف صحة وسلامة يا رب، وإن شاء الله بشوفكم بأعلى المراتب. صباح الأنوار. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ميت أهلا وسهلا، الله يسعد صباحكم. خلونا نشوفكم. مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ فيسبوك الحب. تعال فرجيكم برا، امشوا. تعال خليني اقلب لكم الكاميرا لورا. طبعا هاي للأولاد، هي هون هيك للأولاد. يا رب. يا هلا يا هلا يا يا رب. يسعد صباحك يا نور، اهلا وسهلا فيكي. بسم الله الرحمن الرحيم. شو رايكم نعمل يا جماعة الخير فوق فيلم التايتانيك؟ ما شاء الله كابسة المطر هون، يعني نحن هلا شو الأخيرة بالطريق لألمانيا إن شاء الله تعالى. اللهم يسر لنا طريقنا هذا وسفرنا هذا. الجو جدا روعة، جدا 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 روعة الجو. خبشت الكاميرا. مرحبا. شعراتي منكوشين، معلش ما بيأثر. تعال فرجيكم اشياء ثانية. هو المشكلة لازم يكون في شمس اليوم، بس سبحانك يا رب قلب الجو. كنا هيك قعدنا هيك وفرجيناكم المناطق. ايه طمنونا عنكم، شو الاخبار؟ ان شاء الله بخير. ثانية. شوفوا يا جماعة الخير، مبينة عندكم هيك يمين هيك. ايه صوت الهواء كثير قوي. حنفوت لجوا. يلا يا وئام ثواني بس نكشوا شعراتنا. नहीं नहीं मकना, नहीं नहीं नहीं, Absolut inte. Tack. Nej, ingen fara, varsågod. Kom, absolut inte börja fnyta hjärtat. Det kan vara farligt ändå. Ja, det är väldigt kallt ute. Jajamän. طيب، شو الأخبار؟ يسعد صباحكم جميعا. هلا هيك حكون عم تسمعوني يمكن، ما هيك؟ بس ما لازم نصور الناس. ها؟ تعالوا نوقف هون إذا بدكم. صوتي ضعيف؟ طب هيك عم تسمعوني؟ تعالوا فرجيكم تحت، تعالوا فرجيكم تحت، تعالوا. يا رب. ها، بسم الله. هلا هون مش عارف افرجيكم الخريطة. من هون تقريبا بدي تقريبا نص ساعة شي ساعتين لوصل على تينبورغ تقريبا. ها. يا جماعة الخير هلا هون هذا كله غرف نوم للناس. تعالوا حاخذكم على الغرفة ان شاء الله نشوف. هاي كلها غرف نوم مرقمة، كل الأرقام 10,000 غرفة فيه. هاي 10,000 غرفة موجود. طبعا باخرة جدا ضخمة، سفريات. مثل عنا فرد شكل. شكرا على التعليق. حاليا الصوت تمام. يسعد صباح ومساء، باعتبار حاليا 9:30 بالليل بتوقيت ماليزيا، أنا عندي 3:30 بتوقيت السويد وألمانيا تقريبا. لا يفرقوا. كيفكن؟ شو أخباركم فيسبوك؟ صرنا زمان ما طلعنا حكينا وسلمنا عليكم وشفناكم وشفتونا. شوفوا يا جماعة الخير. هلا سامحونا اذا النت شوي قطع هون. طبعا في عنا اسانسيرات بقلب البواخر، تطلع بتنزل، عرفت يعني؟ اللي مو حابب ينزل على الدرج هيك من كتر ما هذا الدرج شايفين يا جماعة الخير الدرج قديش عالي، من كتر ما في رفاهية في اسانسير من هون لهون، شايفين؟ بس ليكو الدرج قديش كبير. ونحن اللي كنا نطلع تقريبا، خليني بس بعد عن ونحن اللي كنا نطلع 7000 درجة لفوق لنوصل للصف الفوق او المحاضرة الفوقانية. ما عم تحكي معنا، فكرت عم تحكي معنا. طمنونا عنكم، كيفكم؟ بدي اشوف المايك شغال. reduce، هاي ال reduce تمام. ان شاء الله كل عام وانتم بخير وينعاد عليكم بألف صحة وسلامة يا رب. اجت صح متأخرة، بس أنا عندي ترتيب، كنت مسكر ال social media كلها، بعيد عن ال social media. كان في هيك أمور، بعض الأمور الحمد لله رب العالمين حليناها ومشي الحال. يعني كمان سافرت على دبي. هلا انا ما نشرت لكم شيء نهائيا لا على حسابي الانستغرام. انا تواصلي يا جماعه الخير على حساب الانستغرام فقط، برد على الناس هنيك. بس انا ما نشرت شيء حاليا لسه، لا سافرتي على دبي ولا سافرتي هلا على ألمانيا. إن شاء الله حنبلش ننشر للناس تشوفوا. شوفي جمال الطبيعة، شوفوا كيف، عن جد شي روعة روعة، بجنن، بياخد العقل. فضل من الرحمن تأخرت عليكم كتير، ما شفتكم، ما سلمت عليكم، حقكم علي. يعني انتم متابعيني وانا بتشرف فيكم، انتم متابع، مو قصة متابعين، انتم اخوات وانا بتشرف فيكم جميعا. الله يسعدكم ربي. طيب تحكوا لنا من وين بالتعليقات انتم، من عم تتابعونا؟ تعال تعال شوف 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 الزلمة، شوفوا طلع من هون فات لهون، هلا بيفوت بده ينزل لهذا الطابق. شوفوا قديش، شوفوا قديش بعيد. ها ليكو الاسانسير، شايفين يا جماعة الخير؟ من هون لهون هذا طابق، من هون لهون. دقيقة شوي بس امسح الكاميرا. لا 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 لا، لا. مو هيك، خليني بس ارجع. يلي سألني يا جماعة الخير اني وين شلون طالع بالباخرة، صديقي انا جاي بسيارتي، يعني طالع من السويد بالسيارة وطالع على المانيا بالسيارة، بسيارتي يعني. هلينا انس، مبارك علينا عيدك يا رب، علينا وعليك الهي ربي. هيك يا رب عيد اضحى مبارك، وان شاء الله السنة الجاية جميعا هال 640 بني ادم شوفكن باذن واحد احد على جبل عرفات واقفين سوية وعم ندعي لله الله يوفقنا وييسر امورنا جميعا بجاه حبيبنا محمد. وانت بألف ألف خير يا ابو يوسف حبيبي، الله يسعدك يا رب. بس شوفوا لي بس شوفوا لي بشرفكم، شوفوا شوفوا الديكور ما احلى. يعني انا بشا يمشي عليه. شو رايكم؟ يعني هيك طبعا كل اوضه لها مرقمه. شوف ما احلى الديكور. من سوريا، من حما، اهلا وسهلا باهل حما جميعا. اهلا وسهلا باهل حما. هلا لا حدا يعيب على شعراتي، كنا برا والهوا نسفنا نسف، فمعلش لا حدا يعيب على شعراتي. موجودين ان شاء الله، حتشوفوني بالانستغرام، حارفعكم كثير ستوريات هنيك ان شاء الله. حعرفكم شوي عن المناطق مطرح ما نزلت. ححاول اطلع معكم بهالفترة الجديدة، حنحاول نبعد شوي عن ال cyber system security، نبعد شوي عن التكنولوجيا، نطلع نحكي انا وياكم سوية. انا موجود يا جماعة الخير على التطبيق كمان على التيك توك، حسابي الرسمي كان مسروق ال user تبعي، وهذا ال user كان عليه 200 ألف متابع و400 ألف like. فرق من الرحمن حكينا مع فريق دعم تيك توك، حذفوا كامل لل user. طبعا حسابي الوحيد فقط باسمي براء حباب، موثق بالعلامة الزرقاء هنيك، بتشوفوني هنيك. إذا حابين فينا نطلع مع بعض، نطلع بنحكي على التيك توك، بنطلع معكم مع بعض تسلايات، بنفتح لايفات إذا حابين. تمام، هي أول مرة بصرح على هذا الشيء. موثق بالعلامة الزرقاء يا جماعة الخير، ديروا بالكم من الحسابات ال fake اللي باسمي على التيك توك، ما في غيره حسابي الرسمي موثق بالعلامة الزرقاء، عندي شي 20 ألف متابع عليه. من الموصل، والنعم بأهل الموصل، الله يسعدك يا رب. سمير من حمص، يا ميت أهلا وسهلا. عيسى والله بخير الحمد لله رب العالمين. ايه فحنفرجيكم، حننشركم كمان بدبي شو عملت، وين رحت، شو المقابلات اللي سويتها هنيك. وئام برافو عليك، كتير منيحة. ميتا Android developer ال professional certificate، كتير كتير برافو عليك، حلوة. بتفيدك بال API وربطها مع فيسبوك وتطبيقات، بتفيدك ان شاء الله. والله بتشرف يا عميد، اهلا وسهلا حبيب قلبي يا وئام. ارفعوا لنا ال live. براء كيفك؟ والله انا بألف خير الحمد لله. حسابي الانستغرام موجود هون، في رابط مثبت، انا على هذا برد فقط على الخاص، لحدا يجي يقول لك انه بعثت لك على الصفحة العامة او على حسابك الشخصي. انا ما عندي ماسنجر يا جماعة الخير، ما برد على الخاص نهائي، ما في غير حسابي ليكو المربوط هون فوق، ما بعرف انت وين بيطلع عنكم، او تحت هيك مربوط عنكم link مكتوب انه link مثبت اللي هو حسابي الانستغرام، عندي عليه تقريبا 600 ألف متابع، هذا هو حسابي الرسمي. طيب هلا بس ثلاث مدن كتبوا لي، معقول؟ وين الباقي يا جماعة الخير؟ وينكم؟ من وين من سوريا؟ من وين من مصر؟ من وين من العراق؟ من وين من الموصل؟ من وين من حمص؟ شو حابين نفرجيكم بالباخرة؟ وانت بألف خير، وينعاد علينا وعليك بألف صحة وسلامة يا رب. الحمد لله رب العالمين، سفرة دبي كنت موفق فيها، انبسطت كثير، شفت رفقاتي، شفت الناس اللي بحبها، شفت الإعلامية ريم خليل، شفت الشيف عمر، رفقاتي. حنزلكم مقاطع طبعا، بسم الله ما شاء الله، بيني وبين الشيف عمر هيك هيك، يعني إذا بنزل الصورة الناس بتقول شو عم يصير. ما شاء الله. ايه الحمد لله، انبسطت اني شفت رفقاتي الغاليين بعد يعني زمان، يعني الحمد لله التقيت فيهم بدبي. والله بخير الحمد لله رب العالمين. اشتقت لكم، اشتقت لفيسبوك، اشتقت لل social media بصراحة. صرنا شهرين بعاد عن ال social media. يزان بتشرف، الله يسعدك، الله يسعدك يا رب. شوفوا يا جماعة الخير قديش الدرج كتير. شوف الدرج قديش، الطابق من الطابق، وفي ناس بتستخدم الاسانسير. يا جماعة الخير بلاها التنبلة، التنبلة بلاها، بلاها التنبلة. ايه يا زينب، انا سوري من الشام، من الميدان بالتحديد، من الميدان. هلا الغرف نحن هون ما بدنا بلا ما نفوت لهون على الغرف، بدنا نطلعكم. وين نطلعكم؟ تعالوا شوف هون شو مكتوب. هلا الطابق السابع. هي جسم الباخرة كله، تمام. الطابق الثالث اللي هو أول طابق أنت وطالع، تمام. الطابق الخامس كمان للسيارات وفي لغرف للنوم. الطابق السابع هو الطابق الرئيسي اللي هو دغري على الشارع، بياخد كراج سيارات وناس طلعوا فوتة. نحن بالطابق التاسع حاليا، في غرف النوم وقهوة وكافيه. الطابق العاشر في عنا نفس العملية يا جماعة الخير. هلا بفتحها. هذا هو كل الموضوع. فيني ساعدك بشي؟ عادي عربي أنا بحاكيك، ما في مشكلة. الله يسعدك يا مالك ضايع. ولا يهمك. بالتسعة 2 تحت، يمكن بالطابق اللي تحته. ايه بس عندك انت هي 9 3، بدك تروح لسه على الطرف الثاني. بالتوفيق. فرجينا المكنة. مكنة شو؟ مش حابب انزل على مصر. ايه ان شاء الله تعالى عن قريب حتشوفوني عن قريب بمصر. ما راح اقول لكم ايمت، بس في مفاجأة كثير عم حتتحضر بمصر ان شاء الله. عينكم على حسابي الانستغرام، بنشركم هنيك. كأن ما في حدا بالسفينة. لا لا لا، الناس كلها هون نايمة. ها الناس كلها نايمة بالغرف، الناس كلها كلها بالغرف يا جماعة الخير. الغرف يعني شوفوا، تعال فرجيك قديش عدد الغرف. 9416 غرفة. في فوق الطابق الفوقاني 10000 ونص. فرجينا البحر، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ها حابين نطلعكم على البحر، بس هوا هوا كتير، بس امشوا ما عندي مشكلة نطلع. 10000 غرفة، وكل غرفة فيها تقريبا تختين لأربع تخوت. قديش حاملة؟ فرجوني أبو رياضيات بالتعليقات. هو حد في بينام بالعصر؟ أختي الكريمة، أنت وقت تسافري من دولة لدولة فإجباري الناس بدها تنام. فإجباري الناس بدها تنام. هاي الكوريدور. ايه هدوء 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 هدوء، لهيك ما فيني اعلي صوتي هون. ها. بس مثل ما قلت لكم حسابي التيك توك هنيك بطلع معكم لايفات اذا حابين. ما في غيره، موثق بالعلامة الزرقاء يا جماعة الخير. نطلع الطابق الفوقاني. هو انت فين ورايح فين؟ اختي انا بالسويد وطالع على المانيا. انا مقيم بالسويد وطالع على المانيا ان شاء الله تعالى. اللهم يسر لنا هذا سفرنا هذا يا رب. ها. شوف يعني التفاصيل، التفاصيل بتجنن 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 التفاصيل. شوفوا لي شوارع لاس فيغاس. ال Captain Hook restaurant، truck lounge، jewelry shop، كراك ريكيد بار. ما احلاها يعني. اللهم امين يا رب العالمين. ها؟ الله يسعدك يا رب، الله يسعدك. هلا هي من جوا. خلي لكم هيك على البحر نحكي. بدكم نفوتكم على الكافيه إذا حابين يعني. كم شخص على الباخرة؟ والله أنا ما فيني أحدد لك، بس يعني لا يقارب ال15,000، 10,000 بني آدم، 9,000، 8,000، على حسب إذا ما كانوا حاجزين كل الغرف يعني. فما فيني أحدد لك أنا بصراحة. أوف، هي الأولاد الصغيرة هون بتلعب، بتلعب الأولاد الصغيرة. هي في كافيه. أستاذي الكريم، هل أنا بوضع إني أنا أشوف رسائل الانستغرام؟ يعني بصراحة ما أنا حكيت إنه قلت لك يا صديقي العزيز إني أنا مسكر ال social media صار لي شهرين، مسكر كل حسابات ال social media يعني بس. ايه، ما بتحس انك انت سايق نهائي، ما بتحس انه في ولا رجة ولا اي شيء يا جماعة الخير. هلا لازم اعلي صوتي انا مشان تسمعوني، تمام؟ صوت الهواء حيكون كتير قوي. و اسمع، اشرب قهوة، والله شربت قهوة وصحصحت. يعني بيشوف الجو مع ريحة البحر بياخذها. هذا الاخ طالع يعمل تايتانيك فوق. بسم الله ما شاء الله، خزيت العين. طوارق نجاة، تفضلوا. ايوه يا رمضان، دي. والله يا ياسر بتشرف بمصر واهل مصر جميعا. انا بتشرف بمصر واهل مصر جميعا. مشكلة لو ما في مطر كنا قعدنا هون ودردشنا. معي حاطط سماعة بس انتم مشان تسمعوني، صوت الهوا جدا قوي. ايه الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. نروح على السور جنبها. شوف على البحر. طيب مين بيجيبني اذا طلع لي هلا شيء قرش ولا شيء؟ طيب خلينا هون قريبين. تعال نوقف هون ونحكي، او نقعد هيك ونحكي. ها تعال، ها ايه الهوا هوا هوا كثير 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 هوا، بس صار ماشي الحال الحمد لله. مشان لا حدا يعيب على شعراتي يا جماعة، إذا بيقص واحد الفيديو تبعي هيك وشعري منكوش أنا حأعمل له انتهاك معايير مجتمع، حقوق طبع ونشر. الله يسعدكم ربي. بس شوب، يعني شوب بنفس الوقت هوا. كم للسويد للباخرة؟ تقريبا شي 6 ساعات، 8 ساعات هيك شيء. مطر شوي، ما كثير. تايتانيك ترجع سالمة غانمة. بحبك من مصر، تحياتي من أهل مصر كلها جميعا يا قلبي. إن شاء الله في شيء عم يندرس إن شاء الله مع المهندس وائل. المهندس وائل مهندس برمجي موجود. كان بشركة جوجل. إن شاء الله حنعمل شغلة هيك حلوة للوطن العربي إن شاء الله تعالى. حنظبط لكم هيك أمور كثير حلوة حتنبسطوا فيها، مو بس بمصر، بالوطن العربي كله بشكل مجمع يا رب. فإن شاء الله تعالى عن قريب تسمعوا هالشيء، بس ايمت ما بنعرف يعني، بس إن شاء الله عن قريب تسمعوا هذا الشيء. دائما في بمصر بيقولوا لنا لما بيجتمع المهندسين السوري والمصري على الدنيا السلام. الله يسعدكم ربي. معلش سامحوني الصوت هوا، بدكم نفوت لجوا بنحكي جوا، بس انتم مشان تشوفوا الاجواء يعني. ها انا والله مشان تشوفوا الاجواء، تشوفوا الباخرة. طبعا في الطابق الفوقاني، الطابق الفوقاني كثير مي وهواء يعني، فما خرج نوقف عليه يعني، بلا ما نروح زحلطه مثل هي هيك لتحت يعني. رجع البث، رجع البث. سامحونا سامحونا، بس النت شوي هون، سامحونا النت مو ظابط شوي، فعادي ما في مشكلة. تحياتي من الجزائر، أهلا وسهلا بأهل الجزائر جميعا، الله يسعدك يا رب. يعني مصر أم الدنيا، أنا إنسان فقط الدولة العربية الوحيدة اللي مشهور فيها هي مصر. أنا بتشرف بمصر كلها جميعا، ويعني عن جد هي الوحيدة الدولة اللي أنا مشهور فيها، خاصة بعد الثغرة الثالثة اللي كانت موجودة بشركة حماية أغلب البنوك المصرية. كانت يعني ثغرة هي critical، بتأثر على حماية المستخدمين. الواحد بينقلها من ال XSS وبتصير ل XS storage، وبنرجع بنحولها لأمور ثانية، يعني على حسب المبرمج كيف هو بيحول الثغرة وبيعمل explosion على الثغرة. هو ايه هذا البحر الموجود عندنا بالشمال. الله يعطيك الف عافية، هلا وسهلا. الله يسعدك يا اختي، الله يسعدك يا رب. عادي، وانا مثل ما قلت لك انا بتشرف باهل مصر كلهم جميعا والله، ما هي البلد الوحيد اللي بس انا live بعدين. طارق وين قرب؟ شو مستحيل كلهم 800 شخص على ال live، تعال كلهم 800. سلم خلص لك، سلم قول لهم مرحبا. مراحل، كيفكم؟ اهلين. اخي الصغير مصطفى غنيم، يا هلا. شباب مستحية كلهم 800 شخص على ال live. طارق سلامي لك من سوريا، محافظة السويداء. والنعم بأهل السويداء يا ميت أهلا وسهلا فيكم. اوف اوف طارق طارق طارق، دقيقة شوي، اعطيني كرت الغرفة. ايه ما بأس. كم تساوي؟ ايه رؤى. ايه طيب تعال تعال فرجيكم الغرف كيف بتكون. امشوا. Hello sir. Good evening. تعال نفوت على مكان الغرف تبعنا. ثواني. براء، براء مو براءة يا أخي، أنا اسمي شب، أنا اسم شب، براء مو براءة. كأني فتت ب، لا مو هون. 10:520. كمان خربت. نور بنورك يا باشا حبيب القلب. شفتوا كيف خربطنا؟ انبسطتوا؟ ايه هي 10:590، انا في 10. ها. لا هيك ما رح تشوفوا. 10:590. يلا. كانت دعوة واصلتني على دبي، فلبيت الدعوة ونزلت. نحكي شوي على امور نزلت دبي. الدعوة كانت كثير حلوة من الشيخ من الشيخ حمدان اجتني. في امور ترتبت بدبي ان شاء الله تعالى، بعدين ما فيني انشر عليها هلا او اقول لكم عليها، بس ترتبت امور كثير حلوة. تمنيت اني شارككم بنفس اللحظة الامور، بس يعني في امور ما لازم تنتشر وكذا على ال social media حاليا. في امور كثير حلوة حتتحضر، امور كثير حلوة حتشوفوها ان شاء الله تعالى، حتنبسطوا فيها. يعني انا مبسوط اني انا بشارككم، لانكم انتم مو متابعين، انتم اخوات بصراحة. بالنسبة إلي انتم اخوات. طيب هلا انا ما ضايقه شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. 20. أنا ما بشتغل شيء بمصر. رورو بعدي لي شوي حبيبتي. ايه زكاتك، يلا ها يلا افتحي لي، افتحي افتحي افتحي. طيب نفرجيهم للناس. ها مرحبا، بسم الله الرحمن الرحيم. ها طيب هاي تخت فوق، تخت هون، تخت هون، تخت هون. هاي الغرفة يا جماعة الخير. عندك نافذة للبحر دغري. هاي الغرف الموجودة بالباخرة، طبعا حلوة بنفس الوقت مريحة يعني. رورو قولي لهم سلام. وطبعا في حمام، تواليت، كل هالامور موجودة هون. كلهم هون حمام، التواليت كله super deluxe، شيء كثير رائع يعني. يلا رورو انا طالع. ايه يلا حبيبتي ديري بالك على حالك، جاي انا. هاي هي الغرف. ايه الغرف كتير كتير رائعة، هيك cute على قولتكم. طيب خلونا نقعد هون مشان ندردش سوا، شو رأيكم؟ تعالوا نقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نقعد هيك، أنا بحب القعدة الدراج. ما مسحنا الكاميرا بس ما بيأثر، المهم شايفيني وشايفكم. ايه تحكونا عنكم شوي، شو بتحكونا عنكم، شو هيك بعد غياب طويل عن ال social media، شهرين تقريبا، شهرين وشوي تقريبا، شهرين انا ما نشرت شيء على ال social media. يمكن اخر شيء كانت قبل سفرتي، على بعد سفرتي بدبي. الناس عم تدخل تروح وتجي. طيب الكل يكتب لنا البلد عم يتابعني منه والمحافظة، خلينا نعرف من أنو بلد من أنو محافظة. عبد الرحمن السفراني تعال سافر معنا تعال. ما عندي واتس صديقي العزيز. يعني أنا حكيت مليون ألف مرة يا جماعة الخير، أنا برد على ناسي كله على حسابي الانستغرام فقط، وأنا وقت بكون مشغول أنا بعمل log out من جميع حساباتي فما بتشوفوني يعني. عرفتوا كيف؟ هاي هي كل الموضوع. يعني ليكني هي أنا طلعت لأحكي معكم. هلا إن شاء الله قلت لكم مصر الأقصر، يا أهلا وسهلا فيك. ما يبين الزلمة بس. هحط لكم ثواني. اللهم صل على سيدنا محمد. هيك قوينا لكم الإضاءة، ما بعرف إذا تقوت الإضاءة ولا لا. طيب هحط لكم بالتعليقات هيك، هيك في تغطية. سوريا طرطوس باش مهندس، تحياتي لأهل طرطوس. ريف دمشق الكسوة، لك على راسي وسهلا وسهلا. من سوريا دير الزور، يا ميت أهلا بدير الزور. بالليل ايه تمام. حاكتب لكم بالتعليقات https://www.tiktok.com/براء عباد. حطيت لكم بالتعليقات يا جماعة الخير، هذا حسابي الرسمي على منصة تيك توك موثق بالعلامة الزرقاء. أي حساب تاني هذا مو إلي، تمام؟ رح ثبت لكم إياه. طبعا ثبت لكم التعليق، ما بعرف طلع عندكم ولا لا. هذا هو حسابي الرسمي على تيك توك يا جماعة الخير، أي حساب تاني هذا مو إلي. أعطيني وحدة. يسلم ايدك. هذا هو يا جماعة الخير، ما في غيره. في حسابات كتير انتحلت اسمي، لهالسبب أنا دخلت على التيك توك. سوري من مصر القاهرة يا مهندسنا، يا ميت ألف مرحبا، يا ميت ألف مرحبا، الله يسعدك يا رب. آخر شيء نشرته هي المقابلة مع المذيعة، كانت ب 7 ميديا بدبي بتاريخ تقريبا أنا نسيت شو هو التاريخ، بس كانت هنيك بهديك المنطقة ب 7 ميديا دبي، على قناة CNBC عربية، يلي هي الوكالة الرسمية، هي الوكالة الرسمية الأمريكية، بس هي الناطقة باللغة العربية بدبي. لازم تخفف شعرك. لا والله أنا شعري ظابط، بس انتكش من الهواء، من الهواء اللي برا بالسفينة. بس الكل يا جماعة الخير يحط لنا لو سمحتوا react على التطبيق، على ال comment المثبت، قلب، حب، like، حتى تعرفوا انه هذا هو حسابي الرسمي. تمام، هذا حسابي الرسمي على منصة تيك توك، موثق بالعلامة الزرقاء. اي حساب تاني انا ما دخلني فيه نهائيا، حتلاقوه موثق بالعلامة الزرقاء. حطوا لنا قلوب على التعليق المثبت مشان نعرف انه انتم شفتوه. نرفع التعليق المثبت ب like، comment اذا بدكم يلي بدكم اياه، مشان الناس يظهر عند الناس. تحياتي يا بسام، هلا وسهلا. على فكرة بتعدوا هيك انتم ما بتحسوا بأي شيء ماشي على البحر، ولا شيء ولا شيء نهائيا. يعني بتحسوا الأرض ثابتة، ما في أي شيء عم يتحرك، ما في أي شيء يا جماعة الخير. أنا بباخرة طالع من السويد رايح على ألمانيا. هلا هو كنت أنا بدي أنشركم أنا بألمانيا، تمام، هيك مفاجأة يعني لحتى هيك شوف الناس هنيك، بس ما بيمشي الحال يعني. قلت يا ولد لازم نطلع ونحكي معكم. يعني ما بس صرنا زمان ما طلعنا حكينا سوا، يعني صرنا زمان زمان ما طلعنا ولا شفنا بعض ولا حكينا ولا هالأمور. يا أخواتي أنا كنت مسكر ال social media، عامل log out، يعني ما لازم أرجع أعيد مليون مرة. أنا عامل، أنا بوقت انشغل يا جماعة الخير بعمل log out بجميع حساباتي، ما بتواجد ولا بفتحهم نهائي. هذا كل الموضوع. أكيد ما عم رد إنه أنا شايف حالي، ولا ما عم رد، ليكني أنا برد على كل الأشخاص وبتمنى لكم كل الخير، بس كل واحد له وقته. الله يسعدك يا رب يا محمد. يعني كل شيء له وقته، تمام؟ فأنا وقت أكون مشغول بالشركة عندي بفيسبوك أو عندي سفر أو عندي أمور عم رتبها، فأنا بعمل log out من جميع حساباتي يا جماعة الخير وبطلع، يعني ما بتلاقوني بال social media. عرفتوا كيف؟ وهيك بتلاقوني مثلا أيام كبيرة مسكر ال social media، ما بتبن، يعني ما بفتح. بالسلامة، حياك الله، جد أنا بفتخر فيه. فاطر حبيبي الله يسعدك يا رب، وأنا بفتخر فيكم، أنا إلي الشرف إنكم تتابعوني والله. يا ميت ألف مرحبا. أنا ما بعرف الصوت واضح عندكم؟ إيه، فمثل ما قلت لكم هذا هو حسابي الرسمي على التيك توك، ما في غيره. انجبرت ادخل على التيك توك لانه في شخص عامل حساب باسمي، وهذا الحساب تمام. وهذا الحساب يا جماعة الخير واصل 200 ألف متابع و400 ألف like. تواصلوا معي فريق دعم التيك توك، أنا بعرف ناس بقلبهم. إنه أستاذ براء نحن بدنا نوثق لك حسابك، قلت لهم أنا ما عندي حساب على التيك توك، يعني من وقت ما كان تطبيق ميوزيكلي أنا ما بحبه التطبيق. فقالوا لي لا يا أستاذ براء نفس ال user تبعك ومحطوط فيديوهات لإلك ومقابلاتك. قلت لهم يا جماعة الخير أنا ما عندي تيك توك. إيه، فأعطوني حساب طبعا موثق بالعلامة الزرقاء وقالوا لي تفضل. حذفوا الحساب القديم، شالوا ال user، عرفتوا كيف؟ اعطوني اياه، حاطط user ي هو اللي اسمه براء حباب، شالوه و يعني اعطوني اياه. فهذا هو موثق بالعلامة الزرقاء، مالي مسؤول عن اي شخص ثاني، واي شخص ضره هذا الشخص انا بحاول ساعده بقدر المستطاع واعمل له او رجع له الشيء اللي سواه. فحكيت معهم انا بهذا الموضوع، حذفوا له كل شيء فيديوهات عندي، كل شيء فيديوهات نشرها عني باسمي، كل شيء لايكات ومتابعين اجت عن طريق الفيديوهات تبعي كلها انحذفت، الحمد لله رب العالمين. وموجود هذا هو الحساب الرسمي، ما في غيره يا جماعة الخير. ليكني خيو، حاكيني بالحلبي خيو، تفضل. ليكني معك، حاكيني اللي بدك إياه. او اذا بدكم بحاول اطلع لايفات على التيك توك، بسحب معكم guest ات هنيك، بستقبل ضيوف، بحكي معهم، بنعمل مثلا رد سؤال وجواب، خلي الناس تستفاد. يلي حابين ما عندي اي مشكلة. بس كون فاضي بفتح هنيك مثلا لايفات ان حابين يعني. ما عندي اي مشكلة، من عيوني الثنتين، انا بتشرف فيكم والله جميعا. عادي جدا يعني والله العظيم انا الي الشرف. يعني انا لسه حتى كمان ما طلعت صرحت انه عندي حساب تيك توك ولا قلت للناس ابدا بصراحة، بس هلا بما اني انا حطيت لكم الرابط، هذا هو الرابط الرسمي، وبعرف اغلب مصر واغلب الناس الموجودين هي بتستخدم التيك توك. صاروا يستخدموا التيك توك، خوارزميته جدا قوية لانه تعتمد على ارتفاع الفيديو بغير قيود. يعني مثلا انت وقت تنشر فيديو انت عم تنتشر هيك بمساحة فارغة، فهي الخوارزمية جدا حلوة. اما اذا بدك تستخدم فيسبوك، انستغرام لتصير امورك سليمة، لتطلع بخوارزميات، انت عندك هون بفيسبوك وانستغرام خوارزميات جدا ضخمة، اللي هن ثلاث خوارزميات: خوارزمية كتابية، خوارزمية صورية، خوارزمية مرئية. فاللي بيستفاد من هدول الثلاثة يا جماعة الخير بيصير جدا قوي، اسمه بينتشر، إذا بيستغله بيعرف كيف يدير هذا الموضوع. أقوى بمليون مرة من الفيسبوك، أقوى من مليون مرة من التيك توك. وضروري لازم تفعلوا أرباح على صفحاتكم على الفيسبوك. لا تفعلوا ال professional mode إذا كنتوا أنتوا بالدول العربية، هذا الشيء حيضر حساباتكم لأنه الخوارزمية تبعها لسه مو ظابطة بالدول العربية. فنصيحة من أخ، خلوكن على profile أساسي، يعني بصفحة شخصية، وبتروحوا بتحولوها بتعملوا إنشاء صفحة جديدة، creating page، صفحة عامة. يا ميت مرحبا، الله يسعدك يا رب يا محمد حبيبي، شلونك؟ أبوس روحك. والله بخير الحمد لله، الله يسعدك يا رب. أجلوا لي بس الأسئلة، خلونا نتعارف مع بعض، نحكي مع بعض يا جماعة الخير. الأسئلة هلأ بعدين، بعدين نعمل بس تاني إن شاء الله تعالى، من نحكي على أسئلة وأجوبة، نفتح أحاديث عن طريق شو هن خوارزميات فيسبوك، كيف تستفاد منها. أعطيكم معلومات ما حدا أبدا معه إياها، كيف تستفاد من الشركة، كيف يعني كموظف بفيسبوك أنا كيف بقدر فيدك، كيف بقدر أنا مثلا ساعدك بطريقة أنا أكون تحت قسمي الموضوع. تمام؟ فهدول الأمور إن شاء الله تعالى بساعدكم فيها. في شغلات أنا ما بقدر أتدخل فيها، ما عندي permission كتير معين، أنا مالي صاحب شركة فيسبوك، أنا موظف فيها بقسم معين بمكان معين، بقدر ساعدك بهالمكان من عيوني التنتين، مكان تاني أنا ما بقدر ساعدك فيه. فلا تزعلوا مني يا جماعة الخير، نحن بدولة يعني أنت وقت أنا أقول لك يا أخي أنا هالشغلة ما عندي permission عليها، ما عندي صلاحيات، فأنا ما فيني ساعدك فيها، فلا تزعل مني. يعني بسم الله ما شاء الله 600 شخص فوق عنا، وال comment المثبت ما عليه غير 3 لايكات، ما بيصير. لو سمحتوا لازم نوصل اقل شيء، اقل شيء 100 like على ال comment المثبت، وتشوفوا الحساب التيك توك، هذا هو الوحيد ما في غيره نهائيا. يعني محمد علي، الله يسعدك يا محمد، اهلا وسهلا باهل السودان كلهم جميعا يا رب. يا مصعب، ما حدا قال لك اني انا مالي طالع ما اتواصل مع جمهوري، انا طالع اتواصل مع جمهوري، بس انا مالي مضطر اجاوب على كل الاسئله الموجوده. تمام، انا طالع اسلم عليكم، اسالكم كيفكم، شو اخباركم، طمنكم عني، طمنك عني، هذا هو كل الموضوع اخي. عرفت كيف؟ ففي فرق. دائما وقت حضرتك تكون مشغول انت بشغلك بعملك، اكيد ما رح تروح تفتح social media، حتقعد ورا موبايلك 24 ساعة عم تكتب دن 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 وانت عندك شغل. هذا هو الموضوع. تمام، على قلبك يا رب حبيبي. فكل واحد له عنده وقت معين مخصص لوقت معين. أنا عندي عيلة، عندي رفقات، بدي أطلع فوت إجي شارك، فما بصير هذا الحكي يعني. الأفضل يا حسين، الأفضل إذا كنت بدولة عربية لا تفعل ال professional mode، لأنه هذا الشيء خوارزميته جدا غير مستقرة لحد الآن. النقطة اللي بدي أوصل لك إياها إنه شوف لفهمك شغلة، أنت وقت تقلب الصفحة على professional mode ل profile ك الشخصي، فأنت عم تقلبه لصفحة عامة، وصفحة عامة بالدول العربية لسه بال professional mode بالحساب الشخصي عم بحكي، لسه خوارزميته ما لها ثابتة، فهذا الشيء حيضرر لك إياها. وال reach حتلاقيه كان هيك بحسابك الشخصي حيصير هيك. لهالسبب خليكن على ال personal account الرسمي، وبتروح بتفتح على creating page جديدة وبتشتغل عليها. بدي افتح محل قليات فرنسي. خلص الك عندي، انزل على حلب واكل من عندها، تكرم. اخوك ابسارة من هيوستن تكساس. والنعم يا ابسارة، الله يسعدك يا رب، بتشرف فيك. ايه، فالناس كثير مثلا تواصلت معي، بعثت لي بريدات الكترونيه، بعثت لي على الانستغرام stories انه استاذ براء نحن حولنا ال professional account والصفحه انضربت، ما عاد في عندنا reach، نزل reach تبعنا ما عاد طلع. مع الاسف يعني انا طلعت حكيت بهذا الموضوع كثير، بس الناس ما بس ما حكيت يعني. بديش 8 ساعات تقريبا اخي، صار لي ساعة من 11 طالع، هلا 4، يعني شي ساعتين زمان إن شاء الله تعالى. إن شاء الله، اللهم يسر. إيه إن شاء الله على منزلكم هنيك على الانستغرام ستوريات حلوة حتشوفوها مشان ألمانيا. أول ما أطلع من هون الباخرة كمان حنزلكم، حفرجيكم كيف السيارة تبعي بتكون واقفة، كيف بننزلها من الكراج الباخرة، كيف بنروح على الطريق، الأمور كلها إن شاء الله. تفرجيكم البحر. الله يسعدك يا رب، اللهم آمين، اللهم آمين وإياكم يا رب. الله يسعدكم ويشوفكم بأعلى المراتب. ولا المصريين على العين والراس يا أخي، أنا بحبهم لأهل مصر جميعا يعني، أنا إنسان كثير بحبهم لأهل مصر. ما هي البلد الوحيد اللي أنا مشهور فيها مصر يعني العربي، البلد العربي الوحيد المشهور فيها بس مصر، الباقي هي بال Independent الأمريكية، بواشنطن، بالوكالة الرسمية بكندا، الوكالة الرسمية للأنباء بالهند، الوكالة الرسمية للأنباء ببريطانيا، بلندن، في كتير، يعني في كتير بالسويد. يعني المعروف بالدول الغربية أكثر من الدول العربية. شو رح أعمل بألمانيا؟ سر، عشان تتابعوا الستوريات إن شاء الله لو حابين. حسن، على حسب أنت شو شايف، يعني أنت شو شايف نفسيتك وين مرتاحة. شوف هذا المجال إذا ما كانت نفسيتك مرتاحة وعندك شغف بالشيء اللي أنت حابب تعمله، أنت بحياتك ما رح تبدع بحياتك. إيه يمكن تصير محترف، يمكن تصير توب بمجالك، بس إبداع ما رح يمشي الحال. فالنقطة هون أنت بدك تشوف مسارك مين، أنت شو، وين بدي روح. مثلا البرمجة برمجة نوعين، وكل نوع بينقسم ل 7000 قسم. يعني برمجة ال application، برمجة ال website. طيب برمجة ال application في إلها كذا شيء، يعني برمجة ال website في إلها كذا شيء. في فقط ناس بتستخدم ال graphic design اللي هي إنه بس شغالة على الموقع من برا، في عالم بتشتغل back و front end مثلا، في عالم بتشتغل لك مثلا تطبيق من اوله. بتحب انا ارستق تطبيقي من الصفر من لغه ال HTML، وعادي انت فيك تعمل موقع الكتروني كامل من HTML. نفس العمليه في ناس بتقول لك لا انا عندي اختصاص اني بال PHP فقط، انا مشان ربط الصفحات واعمل كيف ربط انا محتاج لغه PHP. في عالم بتقول لك لا يا اخي انا بحب الزرار هيك وال button والشغلات هيك التفاعليه الديناميكيه، بتستخدم JavaScript. فانت وين حابب طريقك؟ اختصاص جدا ضخم. في network analysis، تحليل شبكي، في عندك data structure، في عندك web penetration testing، في عندك مثلا cyber system security. فكل هدول الاقسام انت وين بتحبك، وكل قسم يعني بهالمجال بالذات متفرع لمليون فرع. فانت وين حابب نفسك، انت وين شايف نفسك بهذا المجال؟ هي هي النقطة يا جماعة الخير. يعني أنا هلأ فيني مثلا أقول لك أخي أنت بدك مصاري، روح على برمجة ال website. طيب برمجة ال website أنا وين بدي لاقي؟ وين بدك تلاقي؟ شو الشيء اللي بدك تلاقيه؟ وين بدك تشوفه؟ فهذا النوع. كم بحسن أخذ مصاري من الفيسبوك؟ أي نوع من البرامج؟ صفحة عامة أخي، وبتنشر فيديوهاتك الرسمية، تحقق شروط الربح، وفيسبوك بيدفع لك على هاي الفيديوهات، على عدد المشاهدات. عادي يعني أخي. وأنا بنصح دائما الربح من الفيسبوك هو أكثر بكثير من ربحك من برنامج تيك توك أو من ربحك من برنامج الانستغرام. ليش؟ لأنه بيعتمد على ثلاث خوارزميات، تمام؟ وثلاث خوارزميات أنت فيك تستغلهم، يعني خوارزمية للانتشار، خوارزمية للربح، خوارزمية للشهرة إذا حابب. هذا الشيء أنت بيرجع أنت كيف تستخدم المنصة. يعني مثلا أنا معود متابعيني، أنا يمكن شهر بالأسبوع، شهر مرة واحدة أنشر منشور، أو بالشهر أنشر مرتين فقط. طيب شوف يا حسن، إذا أنت ليك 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 هلا خذ يعني خذ البرمجة هي عبارة عن هواية لك، تمام؟ فيك تتعلم لغة Python وتبدع فيها شوي يعني، وبتفيدك، بتفيدك لغة Python، بتفيدك، سهلة وخفيفة ونظيفة. الله يسعدك يا محمد، الله معك حبيبي. لا يا أخي، مو عن طريق مسابقة، لا ما في داعي. مش حاسس هذا الضوء هيك إذا عملت لكم هيك. هذا الشيء أنت بيرجع لك صديقي، عرفت؟ يعني أنت وين حابب حالك بالبرمجة؟ يعني أنا فيني أعطيك مثلا plan كامل من الصفر للاحتراف، بس أنت أول خطوتين إذا أنت ما عندك شغف، ما عندك إنه حب لهي الشغلة، أنت أنا بس بدي أصير مبرمج، okay، بعد فترة بتلاقي حالك وقفت. عرفت شلون؟ هي كل الموضوع. تعال نشوف البحر مرة ثانية. تعال تعال فرجيكم البحر. بسم الله. طبعا كله هدوء هدوء. شو معنات خوارزميات؟ هذا يعني هذا الشيء المبني عليه تطبيق او موقع فيسبوك، كيف بيتعامل مع المواد المدخلة له، إن كانت كتابية كمنشور، إن كانت صورية كصور، وإن كانت مرئية كفيديوهات. Baby care room. Luggage room. الو. هاي. عم تسمعوني يا جماعة الخير؟ ما مسموع صوتي؟ ما تمام. هلا لينا، اهلا وسهلا فيكي. شوف ما احلى الجو جوا. لا عادي، ولا ما في مشكلة، ما في أي مشكلة. هلا روان، أين المطبخ؟ هلا هي مو مطبخ، هي للأولاد يعني يعتبر هذا مكان الأولاد. هلا ما فيني صور لأنه في عيال يعني هون، بس أنا فيني أفرجيكم هيك الأولاد. مثلا مكان الأولاد للعب هون. تفرجيكم برا. كأنه خف الهوا شوي، ما بعرف إذا عم تسمعوني ولا لا، بس أظن في صوت واضح. البحر. مطبخ أخي، ما في مطبخ بقلب الباخرة، هدول في كافيهات. ايه ما في مشكلة لينا، يعني ما في. يا أخي لا تكرر تعليقك، ال moderator بيحظرك يا أخي، يا حبيب قلبي، يا عمري لا تكرر التعليق، ال moderator تلقائيا بيحظرك. أورجيكم الطرف الثاني. جو حلو حلو حلو، الجو رايق، يعني انا لابس نص كم وشورت. صوت هواء طبعا لانه بازني للبحر ولا مؤاخذة، يعني انت بنص البحر، شو بدك يكون ما في هواء يعني؟ باخرة كثير يعني قوية سريعة. انا ضرت اعملكم mute، هي mute. انا نرجع نفوت شوي يا جماعة الخير. هلا هيك عم تسمعوني منيح؟ يمكن الصوت صار واضح، ما بعرف على ما اعتقد. لا حدا يعيب على شعراتي لو سمحتوا، لو سمحتوا، ما حدا يقص الفيديو وياخذ شعراتي. ايوه لا وانت بنص حلب يا عميد، اهلا وسهلا انت وحلب. ما حدا يعيب على شعراتي. هلا بفوت على التواليت هيك مظبطهم شوي، هيك شلون نفشوا بالهوا. الاجواء، الاجواء يعني الاجواء كثير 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 حلوه. شوف الجو احلى، تفاصيل يعني بتاخذ العقل. لسه بدي شي ساعتين تقريبا. أنا قعدنا هون على الكرسي، شوفوا هدول ما أحلاهم. هاي مثل عندك بأمريكا لينا، شوارع نيويورك، لوس أنجلوس، كاليفورنيا. أبدا نفس العملية. تشوفوا هدول. هلا هذا المطبخ بورجيكم، تعال. هي خريطة. هذا المطبخ هون، بيقعد بالمطبخ مثلا، بيقعد بالكافيتيريا. في منه موجود كله هون. بدنا نطلع نحن هون ما عندنا شغل، بس تعالوا نقعد هون، نقعد نحكي شوي. تعال. تعال نقعد هون نحكي شوي. ايوه يا جماعة الخير، هيك صوتي واضح عندكم؟ تمام. هلا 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 وسهلا، هلا وسهلا جميعا. هلا زياد. طيب. وين بقى التعليق المثبت تبعي كان؟ في مجال نصلي على الحبيب محمد بالتعليقات لو سمحتوا؟ والله ما عاد شفت انا. ها هلا هيك وضحت الصورة تقريبا. شفت شفت الله ربي. اللهم صل على سيدنا محمد. طيب رنا أهلا وسهلا، أهلا وسهلا فيكم. جيش براء، لا لا مو لهون، مو لهون، مو لهون. لا انت سجلكم تعليق نكتب فيه. يعني تمام، طلع التعليق عندكم. ونطفي الإضاءة، ليش هيك طالع مثل؟ تمام أو هيك خلص عادي. إيه كيفكم؟ شو الأخبار؟ شوفوا ما في عندكم؟ وين الرحل؟ خطيرة. حلو الجو، الجو حلو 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 الجو كثير كثير يا جماعة الخير. هلا قطاني هلا. طيب جماعة مصر موجودين بالتعليقات؟ جماعة تونس، الجزائر، يا ميت أهلا وسهلا فيكم. وسوريا طبعا، يعني ما ننسى سوريا. ازعروا هيك أهلا وسهلا. صار زمان، صار لي شي شهرين ما فتحت فيسبوك والله، ولا طلعت سلمت عليكم ولا حكيت معكم حق والله. مسنو أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا. تعال معناتها والله بدكم، انتو بدكم يعني حطوا لي قلوب. أم صالح أهلا وسهلا، يا أم صالح أهلا وسهلا فيكي. تعالوا لنروح يا جماعة الخير. شو أنا ما بحب أقعد، أنا إنسان ما بحب أقعد. أوقاتك عمر أهلا وسهلا فيك. لا ما تكتري حازم، ما تكتري. طيب يا ميت أهلا وسهلا فيكم بعد زمان. فيسبوك بعد زمان، والله بعد زمان، والله بعد زمان كثير. اي والله، والله صار لكم زمان ما طلعنا فيسبوك ولا طلعنا live عندكم. هيك. لك شعري يا الله، ليش هيك من الهوا؟ عيبه عيبه ما بيأثر. عادي، ما نحن اخوات هون، عادي ما في مشكلة. تعيب ما بتعيب ما في مشكلة. لينا تفرجي شوفي. تعال نشوف وين صرنا. لسه بدي شي ساعتين ركض لسه لوصل تقريبا. بدي اوصل لهون على ترافليك مول. لساتني انا هون بروست كوب. بدي اوصل لهون على ترافليك مول. هالقرنة طالع من السويد من تيليبورك، صرنا من هنيك لهون. يا ويل ويل خاب الشعر يا بنية. أهلين يا محمد، أهلا وسهلا بالمراسل حبيب قلبي. اسم بعمل إن شاء الله تعالى أخي، إذا كنت فاضي إن شاء الله بفتح نت وبحكي معكم وبضل معكم إن شاء الله، ما في أي مشكلة. أهلا وسهلا فيكم يا جماعة الخير، يا بعد زمان فيسبوك. بعد زمان يا غوالي. أنا السوري اللي بيشتغل بفيسبوك. أنا هو. الله يسعدك يا رب. والله صرنا زمان ما فتحنا live على فيسبوك. ما شاء الله خزت العين يا جماعة الخير، ب 41 دقيقة 12700 بني آدم شاف ال story تبعي. 41 دقيقة، هلا ما بعرف قديش. أهلين يا سعيد، أهلا وسهلا. فهلا ما بعرف يعني، هلا تقريبا صار لي تارك ال story شي ساعة، ساعة ونص، ما بعرف. أما زمان الناس والله ما طلعت معكم، ما سلمت، صار لي شهرين بالضبط مسكر حساباتي، عامل log out منها. يعني سبحان الله الواحد بده يكون مشغول بالشركة بشغله بكذا، ما حدا بيفكر بأموره بأمور شو اسمه. يا ميت أهلا وسهلا بجيش ترى، يا ميت أهلا وسهلا جميعا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلين بأهل الجزائر. الله يسعدك يا محمد حبيبي، وأنا بفتخر فيكم جميعا بإذن واحد أحد، إن شاء الله بشوفكم بأعلى المراتب كلكم. علينا وعليك بألف صحة وسلامة. طبعا بصير توثق حسابك وقت يكون حسابك باسمك الحقيقي بالأول، مو عبود عبودي. الله يسعدك يا رب. في فرق. طب احكونا يا جماعة الخير، من وين عم تتابعونا؟ هي سؤال الثالث كمان، نشوف الناس وين، من وين اجت. في ناس دخلت جديدة، في ناس طلعت، في ناس بتعرفني، في ناس. هلا ان شاء الله الامور مثل ما قلت لكم حنحكي على سفرة دبي، حنرجع نحكي عليها. شو سويت بدبي، شو الشغلات اللي صورتها، شو الناس اللي صار هنيك بدبي. انا من وقت سفرة دبي سكرت حساباتي social media، عملت log out. انا عم بشتغل ماني فاضي. هدوء، ايه هدوء. ايه فالنقطة هون يعني، عرفت كيف يا جماعة الخير؟ سوري من العراق، يا ميت أهلا وسهلا أنت والعراق، يا ميت أهلا وسهلا فيك وأهل سوريا جميعا. أمان اخترعوا لنا كبسة نحذف محادثات الماسنجر. الله يسعدك يا رب. طيب ماشي، حاقترح هذا الشيء، ما في مشكلة. يا هلا بسوريا، أهلا بأهل سوريا، يا هلا يا هلا بأهل سوريا جميعا. خلص راح أقترح عليهم هذا الشيء من عيوني الثنتين، لنشوف الفريق الداخلي إذا بيمشي الحال ولا لا. لا بس ارجع اوقف. يسعد اوقاتك بكل خير من حلب، يا ميت اهلا وسهلا باهل حلب. عبودي لا تكرر تعليقك، بحظرك ال moderator عندي لو سمحت. طيب ريكان، طيب حبيبي ريمون، ما في مشكلة، حاقترح، حاعمل feedback بهذا الموضوع. شكرا انكم قلتوا لي على هذا ال feedback. شو عندكم feedback؟ حابين تعملوا نصائح future بقلب فيسبوك؟ خبروني هون بالتعليقات، انا يمكن اخذ منكم نصائح وابعثها لفريق الداخلي، لل internal team، يعني خليه يصحح بعض الاغلاط او كذا. يعني انا ما في مشكلة، ابعثوا لي هون بالتعليقات عادي، باخذ ال feedback منكم وببعته، بنشوف الفكرة هن شو بدهم، يعني بيفعلوا لكم الميزة، بيشيلوا لكم ميزة، الله اعلم. اوف اوف يا ربي اوف. تعال شوفوا البحر. هاي الباخرة اللي طالع فيها، افرجيكم اياها، بس ما بدنا نعمل اعلان للشركة. ثواني، يلا بس لتروح الشاشة، ولا هاي اعلان، خلص لا بس ليروح الاعلانات افرجيكم. كله كوم والشوارع هيك كوم تاني. ها انا هون لسه بدي لهالنقطة اوصل. هيك لهي النقطة بدنا لهون لنوصل يا جماعة الخير، على ترافيموندي بألمانيا. ما بدنا نعمل إعلانات. الفاضي نجي نشرب فنجان قهوة ولا لا؟ ليك في عالم، شوف وين العالم قاعدين عم يتفرجوا على البحر. حاطط كرسي الأخ وقاعد جنب الشباك. هي التايتانيك. وينكم؟ هلا إذا كنتوا معي هلا انتوا live وأنا ضربت بشي جبل، لا تنسوا تخبروا خفر السواحل، هيك خبرتكم وين أنا. الله يسعدكم ربي، الله يسعدكم، نشوفكم بأعلى المراتب يا رب جميعا. ايه شو عندكم feedback خبروني. حابين تضيفوا ميزات جديدة لفيسبوك، حابين يكون في ميزة انتم حابين تنضاف، لشوف قد عدد ال feedback الموجود. اذا كان شيء حلو ومنيح لحتى نساعد المنصة ترتفع، ما في اي مشكلة. انا بقترح هذا الشيء للفريق الداخلي، ال internal team، شوف شو فكرتهم، بجوز يمكن يقبلوا ال feedback تبعك. يعني عرفت كيف؟ يعني ياما في ناس اقترحت شغلات، عرفتوا كيف؟ يعني هلا انا بتذكر ب 2020 اقترحنا على الفريق الداخلي انه يعمل verification، blue badge verification او توثيق للصحفيين، فنزلنا ميزة اسمها journalist resource اللي هي موارد الصحفيين بالعربي. هي الميزة بتفتح بكل الحسابات، فكنت اذا كنت صحفي وهي الصح انت صحفي بمؤسسه اخبارية موثوقة، تمام، اذا فيسبوك والدومينات تبعها موثوقة، فتلقائيا بيوثقوا لك حسابك فيسبوك. عرفت كيف؟ هاي هي كل الموضوع. تمام. هذا الشيء بيرجع على حسب، يعني حسب انه شركة، انه مؤسسة اخبارية موثوقة لدى فيسبوك. فالحمد لله رب العالمين انضافت ب 2022، نزلت التحديث لكل جميع حسابات الشرق الاوسط، لانه كانوا عم يواجهوا كثير مشاكل بتوثيق الصحفيين. تمام. الحمد لله رب العالمين نزلناها، وهذا كله من ال feedback. فهذا الشيء بيرجع لكم انتم، اذا بتعطوا feedback مرتب، في شغلات فعلا بتفيد، يعني بتفيد تقريبا الاشخاص، المنصة، المستخدمين، ال customers، العملاء تبعك، ال users. هذا الشيء بيتاخذ بعين الحسبان يا جماعة الخير. لا تفكروا انه ال feedback تبعك ما بيفيد للمنصه، بالعكس انت وقت تقدم ال feedback تبعك هذا الشيء كثير بيهم، يعني كثير بيفيدك. عرفت كيف؟ دائما انت باي survey بتقدمه، قدم ال feedback تبعك. ال feedback اللي احنا وقت نشوف عندنا نسبه تصويت عليه عالي، مثلا حالكم شغله، يعني انا بحط تصويت وبقول لكم شو اشرب، مثلا قهوة ستاربوكس ولا قهوة عادية تركيه، فالتصويت كله اجى على ستاربوكس مثلا. تمام. طب انا باخذها بعين الاعتبار انه في عالم نسبه منيحة بتحب شركة ستاربوكس، فانت وقت تحبها لشركة ستاربوكس معناتها انت عم تعطيها feedback كثير حلو. نفس العملية فيسبوك بيتعامل، انت وقت يكون في عندك feedback جدا قوي على feature او ميزات انت حابب تضيفها، فبياخذوها بعين الاعتبار يا جماعة الخير. عرفتوا كيف؟ هذا الشيء بيرجع لكم، هذا الشيء بيرجع لكم انتم. فدائما انتم وقت تقدموا feedback ات فقدموها، قدموها بطريقة احترافية، قدموها بطريقة سلسه حلوة. وقت يقول لك مثلا قيمني او اعطيني مثلا ملاحظاتك، اكتبها بطريقة هادية وحلوه. ياما في ناس اتاخذت ال feedback تبعهم ونزلوها ميزات وبمنصات انستغرام وفيسبوك، ياما يعني. فال feedback كثير مهم، كثير مهم يا جماعة الخير، انك تحط رايك بطريقة صحيحه محترمه. انت عم تتعامل مع انسان، كيف انت بتوصل احترامك للشخص الاخر وانت بدون ما تشوفه، هذا الشيء كثير بيفيدك. بتتعلم كيف انت تتعامل مع الناس و ايه يعني ايه ايه بتزبط يعني. ما في اي مشكلة. اهلا وسهلا بالموجودين جميعا، يعطيكم الف عافية يا رب. للمرة الثالثة حنوه وللاخيره يا جماعة الخير، انا ما عندي اي حساب تيك توك غير هذا الموجود بالمثبت وموثق بالعلامة الزرقاء، غيره انا مالي مسؤول نهائي عن اي حساب ثاني. تمام؟ ان حابين تشوفوا التيك توك او تشوفوني live او انه تطلعوا معي guest ات هنيك، بنقعد بنحكي، بنسلم على بعض، بناخذ ارائكم، سؤال جواب، بنحل اسئلتكم، بحاول فيدكم فيد الناس الثانية. عندكم هي رابط التيك توك موجود، ادخلوا عليه وحطوا متابعه، حطوا تشغيل الاشعارات مثل هون بفيسبوك، اول ما افتح live بيجيكم وبنطلع مع بعض ان شاء الله. بنظبط امورنا، باخذ اسئلتكم بجاوبكم عليها وبفيدكم وبستفاد منكم ومنه بتعرف على ناس جدد منكم. تمام؟ على كل الاحوال انا حكون معكم بس هلا لمدة 4 دقائق او 3 دقائق وسكر ال live. حاجة الناس ضاقت خلقها، حفرجيكم شوي الاجواء مرة تانية. ايوه خليني هلا بس هالدقيقتين وهلا بسكر ال live. حاجة طولنا عليكم كثير اليوم، شفتكم بعد غياب، الله يعطيكم الف عافية. ما بعرف ايمت بفتح live تاني، ايمت بتشوفوني مرة تانية، بس ان شاء الله حانشركم. الماسنجر ما في مشكلة، انا حبيتها هي، يعني حبيت اقتراحك بصراحة يا ريكاردو. حشوف شلون انا بحاول اقدم هي الميزة لفريق الدعم الداخلي. تمام، ان شاء الله تعالى ان وافقوا على هذا الموضوع فرح ينزل تحديث على الماسنجر. وفي الناس ها تقول قاعدين على الشط، رح ينزل تحديث على هذا الموضوع ان شاء الله بفيسبوك. بتشرف فيكم جميعا. خلينا نروح لهون، مع انه حنسكر وحنسكر، فرجيكم الهدوء عنا. شو بدك تتواصل معي استاذي الكريم؟ هال live حخليه مثبت على الصفحة، شوفوا إذا بدكم إيمت ما بدكم. فيه معلومات حلوة، فيه معلومات، طرحنا كم سؤال عن طريق فيسبوك وخوارزميات وكذا، فيكم انتم تتابعوها إن شاء الله تعالى. ما فيني أعلي، ما فيني أعلي صوتي مشان الناس اللي قاعدة هون، لو كلهم غرف نوم. والله العظيم ما بتحسوا انه باخرة ماشية على بحر نهائيا نهائيا. يعني ال service تبعهم كتير حلوة، ثابتة على البحر، يعني ما فيها رجة، رجة ما فيها يا جماعة الخير. يعني ما في اي رجة بهذا الموضوع، رجة بس فقط ما في. تمام، يلا انا حاجة ضيقت لكم خلاكم، يعطيكم الف عافية يا رب جميعا، وان شاء الله هيك بشوفكم باعلى المراتب. شفناكم بعد فترة شهرين انقطاع عن الفيسبوك. شكرا كثير لكم، بشوفكم، تحياتي لكم. مثل ما قلت لكم اي شيء بدكم اياه، حابين نستفسر مع بعض، تطلعوا معي نحكي مع بعض ندردش، حتشوفوني على حسابي التيك توك الموجود هون. تمام، هذا هو، نطلع بنحكي، باخذ اسئلتكم، باخذ مثلا مقترحاتكم، شو عندكم اسئلة او مشاكل نحاول نحلها، نطلع live هون. هذا حسابي الوحيد على منصة تيك توك، ما عندي غيره يا جماعة الخير، موثق بالعلامة الزرقاء. تمام، هذا هو لكم موجود هون، اي حدا بيفوت بده يتابعني هنيك يا ميت اهلا وسهلا، بتشرف بالجميع. بنطلع سوا ان شاء الله وبنحكي وبندردش. تحياتي لكم، بشوفكم ان شاء الله بخير مرة. السلام عليكم.